شوفوا الفيديو، اشتركوا في القناة واعملوا لايك لايك اللي صباعه لفوق. انا بحب الموز، يا سلام انا بموت في الموز، يا سلام اكل بقى الموزة دي واقول بسم الله. هم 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 هم. انا خلصت الموزة واعمل قشرة بقى على الارض، اما اروح بقى اجيب موزة تانية. يلا يا خبر ابيض، اي توتتي، اي الحقوني. يا خبر ابيض يا بابا يا حبيبي، قوم يا بابا كده يا اردوني، كرت الموز ورميت القشر على الارض، في حد يرمي قشر الموز على الارض. انا اسف قوي يا بابا، ما كانش قصدي يا بابا، ما اعرفش اللي هيحصل كده. بعد كده يا اردوني يا حبيبي ترمي قشر الموز في باسكت الزباله. يلا بقى خش خد لك شاور عشان انا وانت نروح البسين وتتفسح في الملاهي. هنروح البسين وهركب المراجيح. انا بستحمى حمى حمى، انا بستحمى بندولين، انا بستحمى حمى حمى، انا بستحمى بندولين. الله على الرغوه والميه، الله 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 على الرغوه والميه، وبمسك الصابونه المجنونه، يا حلاوه الصابونه المجنونه، وبرغي بيها كده كده على جسمي. الله عليك يا صابونه يا مجنونه. هاي هاي انا كده نضفت وبقيت حلو وفل الفل، هروح دلوقتي انا وبابا اتفسح في الملاهي. عايز اقول لك على حاجه يا اردوني يا حبيبي، اوعى يا اردوني يا حبيبي تعمل بيبي في البسين. لما تعوز تعمل بيبي يا حبيبي تيجي تقول له يا بابا انا عايز اعمل بيبي وانا هوديك الحمام. ماشي يا اردوني يا حبيبي، اوعى يا حبيبي تعمل في البسين. حاضر يا بابا يا حبيبي، لما عاوز اعمل بيبي هجيلك اقول لك يا بابا. طب يلا بقى يا حبيبي علشان ما نتاخرش. يلا يا اردوني يا حبيبي انزل البسين مع اصحابك، اوعى يا اردوني تعمل بيبي في البسين احسن صاحب المكان يطردنا. ماشي يا اردوني. حاضر حاضر يا بابا، ما تخافش يا بابا يا حبيبي، اما عاوز اعمل بيبي هاجي اقول لك، ما تخافش يا بابا مش هعمل في البسين. ماشي يا اردوني يا حبيبي، يلا بقى الحق انزل البسين مع اصحابك قبل ما الدنيا تليل علينا. حاضر حاضر يا بابا، يلا يا حبيبي سلام. انا يا اصحابي بطني بتوجعني قوي من ساعه ما نزلت البسين وعايز اعمل بيبي، انا بطني بتوجعني. يا خبر ابيض يا اردوني، اوعى يا اردوني تعمل بيبي في البسين، عارف لو عملت كده يا اردوني انا مش هكلمك تاني. ايوه يا اردوني، انت لو عملت كده احنا كلنا هنقرف منك ومحدش هيكلمك تاني، وكمان صاحب المكان هيطردك من هنا. خلاص خلاص يا اصحابي، انا هروح اعمل بيبي في الحمام. يا خبر ابيض يا خبر ابيض، ايه ده؟ الحقنا يا سيادة المدير، في ناس بتشتكي من ولد اسمه اردون وبيقولوا ان عمل بيبي في البسين. يا خبر ابيض يا خبر ابيض، ازاي الولد ده يعمل كده؟ لا ما ينفعش الكلام ده، خد بعضك وانا هسيب الموضوع ده عليك، روح اطرده من المكان. ما تقلقش ما تقلقش يا سيادة المدير، انا هروح واشوف صرفة مع الولد ده وهديله درس عمره ما هينساه، انا هروح احرجه بنفسي. ارجوك ما تزعلش نفسك، يلا سلام. ينفع يا ابو اردوني اردوني ابنك يعمل بيبي في البسين واصحابه بيشتكوا منه لانه كده عمل سمعة للمكان. يا خبر ابيض يا اردوني يا حبيبي، صحيح الكلام ده يا اردوني؟ مش انا قلتلك يا اردوني لما تعوز تعمل بيبي تيجي وتقولي. ايوه يا بابا، ما انا كنت جاي علشان اقولك بس ملحقتش يا بابا، اصل انا كان عندي مغص شديد وملحقتش اجيلك يا بابا وعملت في البسين. لو يا اردوني انت كده غلط، بعد اذنك يا فندم خد ابنك ويلا امشي من هنا، انتوا كده هتبوظوا سمعة المكان والناس مش هتيجي هنا تاني. انا اسف جدا يا فندم على اللي حصل من اردوني، بس بعد اذنك بلاش تطردنا، اصل احنا بنحب نيجي المكان ده ونغير فيه جو، واردوني اعتذر لحضرتك وقالك انه كان عنده مغص، ارجوك سامحنا المرة دي ولو عمل كده تاني بقى طردنا. خلاص يا ابو اردوني انا قبلت اعتذاركم، واول واخر مره اردوني يعمل كده، بس بعد اذنك بعد كده اردوني مش هينفع ينزل البسين علشان ما يكررش الغلط ده مره تانيه. لو عايز يقعد كده على البسين يقعد ويشم الهوا، ولو عايز يلعب في المراجيح مع اصحابه يروح يلعب، لكن ينزل البسين لا يا ابو اردوني.
خلاص يا فندم، احنا موافقين ان اردوني ما ينزلش البسين تاني عقابا ليه. يلا يا اردوني، روح العب في المراجيح مع اصحابك، وخلي بالك اوعى تعمل بيبي في المراجيح المرة دي. خلاص يا بابا انا حرمت، يلا بقى سلام. الله، لعبة المروحة دي حلوة قوي، ممكن يا صاحبي تركبني معاك؟ ايوة طبعا يا اردوني يا صاحبي، يلا بسرعة تعالى نط معايا، يلا بسرعة. دوري دوري يا دوارة، دوري دوري يا دوارة. بس خلاص كده، انا كده اتبسطت واتفسحت واتمرجحت، اما اروح اشوف مرجحة تانية. ايه ده؟ الله، انت بتعملي ايه يا صاحباتي بالظبط؟ انا بلعب يا اردوني بالالوان، بحط الالوان كلها على بعضها. ايوه يا صاحباتي، بس انت كده بهدلت وشك وايدك وكمان هدومك. ايوه يا اردوني، ما انا بعد ما اخلص لعب بروح اغسل وشي وايدي بالصابونه وبنضف نفسي. الله، دي لعبه حلوه قوي يا صاحباتي، طب ممكن يا صاحباتي العب معاكي؟ لا يا اردوني انا اسفه، انا بخاف العب دايما لوحدي. خلاص يا صاحبتي، انا مش عايزه العب معاكي، انا هروح اركب المراجيح احسن. سلام. انت سبت المرجيحه وبتعمل ايه يا صاحبي؟ انا بلعب بمسدس الميه. تعال يا اردوني اما هرقعك، خد يا اردوني خد. تغرق مين يا صاحبي؟ انت مسدسك صغير خالص، بص المفاجاه. ايه رايك، انا معايا مسدس كبير وهغرقك بيه. خد خد يا صاحبي خد، يلا انت اللي جيت لنفسك. لا يا اردوني، انت مسدسك كبير خالص، انا ما كنتش بحسب انك معاك مسدس كبير كده، ده انت غرقتني في الميه، انا حاسس ان انا استحميت. مش انت يا صاحبي اللي بتتحداني، انت بقى اللي جيت لنفسك. خد يلا خد خد، استحمى كمان بالميه، الميه جميله. ها ها ها، الميه جميله. ها ها ها. الله، لعبة الحصان دي حلوة قوي، ممكن يا عسولة يا صغيرة تنزلي وتركبيني شوية الحصان ده؟ لا لا، الحصان بتاعي. ايه الحقيني يا ماما، عايز ينزلني من على الحصان بتاعي، الحقيني. خلاص خلاص يا عسولة يا صغيرة، ما تعيطيش، مش هركب الحصان بتاعك. خلاص انا هروح بقى اركب الزحليقة الحلوة دي، اما اروح بقى الاف كده علشان اركب الزحليقة واطلع كده. يلا. الله يا سلام، دي لعبة حلوة قوي، انا كده اتمرجحت واتزحلقت واتبسطت خالص، اما اروح بقى لبابا احسن الدنيا تليل ويلا عليا. هاي يا اردوني يا حبيبي، ركبت المراجيح واتبسطت؟ ايوه يا بابا، انا فرحان قوي، انا ركبت لعبة المروحة وركبت الزحليقة واتبسطت. كويس خالص يا اردوني يا حبيبي، انا اهم حاجة عندي ان انت تتبسط. انا مبسوط قوي قوي يا بابا، انا بحب المراجيح.